الا ما جاكش ال maths ساهل في هذا الفيديو، غيزيد يشوف لك شي راقي يسلخك ماشي رقيق. الا قلت لك حسب ليا مجموع 1 زائد 2 زائد 4 زائد 8 حتى 1080، غيخصك ساعات، هادشي الا ما كانش سنوات. واخا في الحقيقة هي اسهل مما نتوقع. نسميو المجموع اللي خاص نلقاه هو Sn. الا لاحظتي، كل عدد هو العدد الاول في جوج اس شي حاجه، اذا هذه متتالية هندسية نسميوها V. دابا باش نبانو شوية pro، تبان لينا القاعده، ناخذ واحد هو V zéro وجوج هي Q. دابا ولات كتبان professionnelle. نانوي زريني، بما انه كل حد مضروب في Q، علاش ما نضربوش المجموع كامل في Q ونشوفوا شنو غيطرا؟ هذه هي V zéro في Q اس n في Q، هي قديناها. شوف شوف شوف، الا قارنا بين اللي كانت قبل وهذه، غتلقاهم مشتركين في هادشي اللي الوسط. ايوا دابا باش نحيدو علينا هادشي اللي معاود، غنقصو شي من شي. V zéro الحد الاول ديال Sn ناقص V zéro في Q اس n زائد واحد، اللي هو الحد الاخر ديال Q في Sn، والشي الاخر غيمشي لنا مع بعضياتو. نخرجوا Sn و V zéro كعامل مشترك ونخليو غير Sn، وهكا لقينا المجموع. وإلا بغيتي تتاكد، طبق هاد القاعدة في هذا المثال وتشوف السحر والشعوذة كي دايره. هذه قاعدة كيحفظوها اصحاب ثانية باك ويخدموا بها نيشان في les suites.